عفوا خيي، المارينا بعد لقدام؟ المارينا لقدام بهذا الاتجاه. ايه هذا الاتجاه. تمام، سلموا حبيبي. بعد لقدام. هلا سألتني من شوي؟ بلا. ايه ضلك ماشي على رصيف بس. شو؟ انا هيك ضارب، انت سبقتني كيف شكلك؟ انت رجعت او شيء او ماشي على نفس الطريق. والله؟ هلا سألت. بس ما انا بعدني رايح هيك. بعدني بعقلي يا اخي. انا امبارح مزبوط سألتك من شوي، بس بعدني ماشي بهذا الاتجاه. ايه كلنا نمشي هذا الاتجاه. بس مهم ضل اتجاه، بس انا راكد على بعكس ما كنتوا ماشيين، سبقتوني جايين من هونيك. اكيد انت رجعت وهيك، مستحيل كيف بدي اسبقك هيك؟ تمزح معي؟ تمزح معي؟ انت عم تمزح معي؟ نحن؟ ليش بدي امزح معك؟ خلص مهم ضل رايح على الاخر. نفس الرصيف، نفس الخط. دغري هيك. سلمون حبيبي. شو عم بيصير؟ انت عم تلحقنا او شيء؟ ايه؟ عم تلحقنا انت او شيء؟ اه شوف انت عم تلحقنا. ليش بدي الحقك؟ انت اخي هلكت اللي ساعة بدفش فيه ما عم نوصل، انت دليتني غلط او شيء او غلط. هلا شفتك اول مرة شفتك، يعني اول مرة شفتك على عين مغيثة، على الكوع هونيك. مزبوط. شو عم بيصير؟ توم خيي، في 3 4 توم خيي ورا بعض. شو بدنا 3 4 توم؟ كيف عم تزبطني يا خيي؟ تصل اخر دنيا وترجع. يمكن لانه الكرة الأرضية مدورة عم بيصير شيء هيك من النوع. صدق يمكن عم بخاف، يمكن انا جنات ما بعرف. يمكن جنات. ضل رايح هيك هلا بدي اوصل خيي. هلا ماشي. ماشي بس بركي عم تعمل فيه ضرب او شيء انت انت عم تعمل فيه ضرب. لا يا زلمة، انا من دون شيء في هالبلوه عم بهتم فيها، بعد اللي خلق اعمل ضروبي بالعالم.